شوفوا لي هالمنظر، يا سلام يا سلام، شي ناي والله، وعيني زرقاء. اسمعوا القرشة، ايدي مكسورة، وهي مثل ما بيقولوا لي اول مرة على اليوتيوب وشاهد قبل الحذف، عم بعرج رح تدور السوق كله وترجعوا لعندي اخر شيء تقولوا لي اعطينا شي كيليارة. طيب، اهلا وسهلا فيكم بطبخ ونفخ مع مروان، ورمضان كريم. اليوم وصفتنا شغلة كتير ظريفة. انا بعرف انه الصايم بعد الافطار بتهف نفسه على الحلو كتير، فرح نعمل لكم اكلة حلو شامية، شغلة ظريفة كتير على الاصول يعني. رح نعمل لكم قطايف، ورح اعمل لكم اياها بشكلين، عصافيري وستاتي. بس انتم اول مره بتشوفوني او لسه ما انكم مشتركين بالقناه، انزلوا كبسوا على زر السبسكرايب او الاشتراك، وكبسوا زر الجرس اللي جنبه وفعلوه ليوصلكم كل جديد مني. وهلا خلينا نروح نبلش. قربوا على المكونات يا ابي، قربوا. شوفوا، في عندي انا هون كاستين سكر، كاستين مقاس، وكاسة مقاس مي، وعندي عصرة ليمونة صغيرة مثل ما شايفين، وهون عندي مكونين مو مبينين عليكم رح اورجيكم. عندي ماء زهر وعندي عود قرفة، هدول للقطر. هلا بالترتيب لانه بدنا نمشي، نحن نبلش بالقطر بعدين العجينة بعدين الحشوة. هون للعجينة القطايف بدي 500 جرام، نص كيلو طحين يعني. هدول بالمقاس، بالكاسات المقاس 3 كاسات ونص بيطلعوا، لانه كاسة المقاس 140 جرام. الطحين متعدد الاستعمالات انا عم بحكي. وعندي 750 ميلي مي، شايفين؟ وعندي معلقة صغيرة خميرة، ومعلقة كبيرة سكر، ونص معلقة صغيرة بيكنج صودا او بيكنج باودر. البيكنج صودا بيفرق شوي عن البيكنج باودر. البيكنج صودا هو الكربونات. اذا عم تستعملوا كربونات تعملوا كمية اقل شوي مشان ما يطلع فيه مرار. اذا بيكنج صودا اللي بيحطوه للجاتو استعملوا نص معلقة كاملة. وهلا للحشوة قربوا لكم. عندي قشطة، هاي القشطة السحب المغلية يلي موجودة عندي بالقناة، واذا ما بتعرفوها بتطلع لكم بالاي. وكمان اذا ما بدكم تعملوا قشطة سحب، فيكم تعملوا القشطة اللبخة اللي انا مسوي لكم اياها بفيديو عيش السرايا، عامل لكم شكلين كمان هلا بتشوفوه بالاي. وعندي كاسة ونص جوز تقريبا، انا ما وزنتهم، تقريبا شي 300 جرام. وعندي هيك جوز صحيح، ما راح اقول لكم هلا ليش، خلوكم متابعين بالفيديو بتعرفوا ليش. والسكر والقرفة ما فيني اعير لكم اياهم، بدنا نحط بالحشوة وندوق، نخلطهم منيح وندوق ليبين معنا حلوة والقرفة الناعمة تبعها. وهلا خلينا دغري نروح نبلش. اول شي رح اعمله، رح احط السكر كله بالطنجرة اللي بدي ساوي فيها القطر. ليش عم ساوي القطر انا من اول شي؟ لانه بدي القطر يبرد لبين ما اساوي القطايف انا. وهي كاسة المي، وما بدي احركهم تحريكة خفيفة بحيث انه ما لوت اطراف الطنجرة، يعني هيك على الناعم. ها شايفين؟ هلا هن ما رح يدوبوا قبل ما اشغل الغاز عليهم، تحريكة هيك خفيفة بس، وبدي اشغل الغاز على الوسط. والقطر ما بيتغطى، مع الاسف في بعض الشيفية على الانترنت بحطوا لهم غطاء وبيسحبوه هيك بسرعه وحركات بهلوانيه وما بعرف شو. ما بدها كل هالشيء. خلوه هيك على نار هاديه وبس يغلي، تحريكه بسيطه، وبنحط له عصره الليمونه والشيء اللي بدنا نحطه فيه. شوفوا شغله ثانيه مهمه، عود القرفه ما بنحطه من اول ما بنحط المي، انا ما بدي اياه يغلي كثير مشان ما تطلع طعمتها قويه، وهو اختياري بالنهايه. والماء زهر كمان بنحطه على البارد، اذا حطينا الماء زهر على السخن بتروح طعمته، يعني انا بدي اياها طعمته بالقطر. خليهم يغلوا ومنكمل. شوفوا انا لسه ما حركتهم، بس هلا رح حركهم شوي لحتى ما يلزق عندي السكر بسفل الطنجره. تحريكه خفيفه هيك، ها ما بدي طرش المي والسكر على اطراف الطنجره، لانه اذا طرشت بده يسكر معي، بده يطلع حبيبات، انا ما بدي اياه يطلع حبيبات. فتحريكه هيك على الناعم. وكمان اذا طرش معكم شو بتعملوا؟ بالبخاخه بتبخوا مي وبتمسحوهم بمحرمه او بخرقه مطبخ، بحيث انه ما يضل عنا على حواف الطنجره اي سكر مو دايب. تحريكه هيك خفيفه وبدنا نتركهم يغلوا. شايفين؟ حركوا من النص، ما بيطلعوا على الطرف، وعلى الطرف على الناعم هيك. ها شوفوا كيف بلش يبقبق. هلا بحط عود القرفه بقلبه، بس بنزله لتحت خليه يشرب من المي كلها. ما بحطه من اول شيء مشان ما تطلع طعمته كثير قويه، وانا ما بدي اياه يغلي كثير كمان. هلا ليك رح تغلي يعني ثواني وبتغلي، بيغلي القطر. شايفين؟ غلى. هلا شو بعمل بس يغلي؟ بدي نوس الغاز وبدي احط عصره الليمونه، رح يعمل تفاعل وينزل. حطينا هيك عصره الليمونه، او فيكم تحطوا حمض الليمون اذا ما عندكم ليمون. بدي اتركهم يغلوا دقيقتين على الغاز وطفي عليهم، وهي كل الشغله تبعنا. شايفين؟ هلا عم يغلي عندي على نار هاديه، صار له شي دقيقتين عم يغلي. خلص بدي اطفي عليه الغاز وخليهم على جنب. بس رح قيم دغري هلا القرفه، لانه ما بدي طعمتها تكون كثير قويه انا بالقطر. خلصنا هيك خالصين. شوفوا هلا بدنا نساوي العجينه بعد ما خلصنا من الاطراف. رح ناخذ اي خلاط، وبدكم تعملوها بالويس كمان بيمشي الحال، ما انكم ملزمين بشي. رح احط فيهم الميات هدول عيار يعني، رح احط الميات كلهم
ال 750 مي بحرارة الغرفة، لا سخنة ولا باردة، وراح حط الخميرة كلها والسكر كلهم فرد ضرب يعني. دجني دشتك العافية. وهي البيكنج باودر، انا عم بستعمل بيكنج باودر مو بيكنج صودا. وراح حاط الطحين كمان، الطحين كلهم دجني دشتك العافية. ومنشوف هو عيار طحين عن طحين بيفرق. انتو اذا ما انكم متاكدين ان الطحين تبعكم لا تحطوا كل الكميه، او فيكم تضيفوا بعدين مي اذا لقيتوها كثير جامده. وعجينات القطايف ما بينحط لها لا حليب ولا اي شيء ثاني، لانه بتصير ساعتها بانكيك. هي قطايف مو بانكيك، بالمناسبه اسمها بانكيك مو بانكيك. في بعض العالم على اليوتيوب عم يلفظوها بانكيك. حرف البي. هلا رح حطهم هدول هيك على الاخير، وهي هدول هيك بس بعمل لهم تحريكه بسيطه. اول شيء بالمعلقه. هي الشغلات هلا انتم لازم تعرفوها بالنظر. ليش؟ لانه هلا بس يشتغل البلندر او الخلاط فبيطلع لفوق مشان ما يكب الطحين عندي لبرا. هيك تحريكه بسيطه لحتى ينبلوا كل الطحينات لحتى ما يطلعوا لبرا. هي كل القصه. ونغطيه ومنشغل اول شيء على النايس. شوفوا القوام هلا رح تشوفوا، رح تصبوا قدامكم وتشوفوا. وبدنا نصفيهم على مصفاية. شايفين القوام كيف بده يكون؟ مثل الكريمة. بدنا نصفيهم منيح مشان ما يكون عندي اي كبتيل تكتلات بقلبه. هلا هدول بدي خليهم نص ساعة ليرتاحوا، ترتاح العجينة، وبنرجع بنكمل معكم باقي المكونات. تعالوا شوفوا العجينة كيف صارت. صار لها نص ساعة تمام. شوفوا حتى النايلونة شوفوا شلون بقبقت على وشها لانه طلعت معنا العجينة، معناتها انها ارتاحت. بس خلينا نحط المازار اللي قلنا عليه بالقطر لانه برد القطر. نعمل له تحريكة خفيفة. هلا خلص ما عاد يسكر معي ابدا. نعمل له هيك تحريكه خفيفه وخلصنا. بدنا ناخذهم هدول ونحطهم على جنب، ما بقى بدي اياهم. وحتى ريحتها ممتازه يعني، ريحه الخميره طالعه فيها تمام. خليني اعبي بواعه لاقدر صب فيها. شايفين القوام كيف صار عندي؟ هيك ممتاز. شايفين هيك؟ راح صب شوي، واذا لقيتوها كثير جامده عندكم فيكم تحطوا لها شويه مي وتحركوها. بس انا شايفها ممتازه. هو طحين عن طحين لانه بيفرق العيار. ما بدنا نكتر. وبدكم تستعملوا اي شيء ثاني فيكم تعبوهم بقنينه وتصبوهم، او بقنان الكاتشب كمان بيصير. بدي اخذ مقلايه يكون لها سفل سمين تكون توزع الحراره مزبوط. وبدي احط الغاز على الوسط. في عالم تقول لي انت يا اخي ليش بتقول الغاز؟ انت عندك على الكهرباء. انا بقول الغاز لانه كل العالم اغلبيه العالم عندها غاز، والغاز احسن من الكهرباء. بس انا ليش هاد جبت الكهرباء؟ لسهوله التنظيف، لانه لما بيطرش هداك في معه المناصب المعدن تبعه كذا، هدول صعب ينضف عليهم الزيت لما بنطرش، لما بنقلي، لما كذا. هذا بنمسحه وخاطرك مع السلامه، امورنا كلها بالسليم. مين سليم؟ نستنى المقلايه لتحمى شوي. هيك بدنا نحسها يعني، نحط ايدنا فوقها نحس انه حميت ولا ما حميت. نستناها لتحمى شوي وبدنا نصب اول باول. مثل ما قلنا لكم رح نعمل لكم شكلين، عصافيري وستاتي. الستاتي بيجوا اكبر، بس انا ما راح اعملهم القياس الكبير، انا ما بحبهم قياس وسط. انا اعملهم. شوفوا للامانه انا جربت وحده قبل ما اصور، لقيت العجينه شوي سميكه فاضطريتها بشويه مي. يعني كل هي الكميه حطيت لها ربع كاسه مي. بنصب بنصها هيك بكفي. هذا القياس، هذا الوسط. حتى هيك كبيرة أنا شايفها. منصغر اللي بعدها وبدنا نتركها على بدون تحريك بدون أي شيء. هلا بتشوفوا شلون رح يبلش يغير لونها، والنار بدها تكون وسط. وإذا بدكم حطوا لكم مقلاية ثانية واشتغلوا بمقلايتين مع بعض. هلا بتشوفوا كيف رح تبلش تغير. بده يصير القلب يعني تصير تسمك العجينة هيك لتوصل لجوا. شايفين هون شلون بلشت تنشف؟ شايفين هيك بدها تصير كلها. بس تنشف هاي المي معناتها عنا جاهزة. طبعا المقلاية بدها تكون ما تلزق. شايفين بقى هالشقفة الصغيرة وامورنا بتكون بالسليم. شوفوا شلون بلشت تنشف. شايفين كيف نشفت عندي على الاخير؟ باخذها بمعلقة خشب. خشب سيدتي، خشب المعلقة بدنا ناخذها وبنحطها على قرنة حاطين عليها خرقة مطبخ. نعملنا مسحة هيك بمحلمة نظيفة او بخرقة نظيفة بس تكون ناشفة. رح نعمل كمان هي وحدة تانية قدامكم. هيك القياس تمام. شوفوا قفاها لهي اللي طلعتها. شايفين قفاها كيف؟ هيك بدها تكون. ما بدنا نغمق كتير القفا. هذا القفا لسه بده ينقلها، اذا غمقناه كتير بيطلعوا سود على القلي سيدتي. نستنى شوي اللخر ولا من قيمة. خلينا نعمل قياس صغير. عملنا وحدة تانية قدامها كان فرد مرة. هاي للعصافيري. شايفين ما احلاهم؟ واذا بدكم للعصافيري لتسهلوا الامر عليكم معلقه قياس. ابدا على القياس رح اساوي لكم تنتين بمعلقه القياس كمان. بالعصافيري فيكم تقووا شوي الغاز اكثر. ليش؟ لانه قطره صغير، قطر تبعها صغير، فشو بيصير؟ تستوي اسرع بدون ما يسود سفلها. عم بعطيكم شغله ترجعوا فيها لعندي، رح تدوروا السوق كله وترجعوا لعندي اخر شيء تقولوا لي اعطينا شي كيليان قطايف. شوفوا هي استوت. تعوا لانه صبيناها قبل هدي. استوت دغري من قيمه. شوفوا سفلها ممتازه. بالمناسبه العصافيري
عصافيري فيكم تغمون اكثر، لانه هدول بدهم يضلوا نيين، احنا ما رح نقليهم بعدين بالزيت يعني. هاي رح نعمل لكم وحده بمعلقه القياس، شوفوا القياس ما احلى، صفيها منيح هيك وبنصبها. شايفين؟ قلنا لكم عم نعطيكم شغله ترجعوا فيها لعنا، بس انا هي ما بتلزمني، بس عم ورجيكم البدائل يعني. هاي من الحشا على الجلي. خلصنا كل الكمية، شايفين؟ مع نص كيلو طحين هيك بيطلع. شوفوا قديش الكمية طلعت عندي. خلينا نساوي الحشوة. ساوي أول شي حشوة الجوز، نحط لنا شوية سكر، يعني شي معلقتين سكر وشي معلقة صغيرة قرفة، هيك منيح. خلينا نخلطهم نشوف شو وضعهم ومندوق وببين معنا. أنا ما رح أحط لها قطر، في عالم بتحب تحط لها قطر بقلبها، أنا ما رح أحط لها. أنا بحب قرشة السكر تكون واضحة مع الجوز، بس لحتى نخلط السكر يلزق على الجوز ما ينزل لتحت بسفل الزبدية اللي عم بشتغل فيها، فبحط نقطة صغيرة هيك، يعني أقل من نص معلقة صغيرة زيت نباتي. وفي عالم كمان بتحب تحط لها سمنة، انتو أحرار. أنا بلاقيها هيك بنقطة زيت نباتي بتغني عن السمنة، نقطة خفيفة يعني، بس لحتى يختلط معي السكر يلزق على الجوزات. هاي هي كل شغلتنا. وهلا خليه لبين ما هدول يبردوا ولبين ما يحمى الزيت. بالمناسبة أنا حطيت زيت على النار وبدي يحمي، بدي درجة الحرارة يعني بحدود شي 150 درجة، مو كتير ومو أقل من هيك. أقل من هيك بيشربوا زيت، وأكثر من هيك بيحترقوا حرق ما بيعودوا بيها. إذا متذكرين ورجيتكم بأول الفيديو هدول الجوزات وقلت لكم هدول رح خلي لكم إياهم آخر الفيديو مفاجأة. صحيح نحن ما وصلنا لآخر الفيديو، بس يعني هلا صار لازم نطحنهم ننعمهم لنشوف شو بدنا نساوي فيهم. رح احط الجوزات بهي المطحنة وحط معهم شوية سكر وشوية قرفة. هلا لسه ما دقت هدن كمان، هلا بنشوف شو وضعه. مو أكثر من هيك، هيك بكفي. نص معلقة صغيرة قرفة، ورح نطحنهم ناعمين كتير. شو بيصير عندي هلا؟ بيطلع الزيت اللي بقلب الجوز. شوفوا المزيج اللي عملته هون. انا هلا شوفون هون، شايفين هدول شو يا حذركم؟ جوز لنعمل فيهم قطايف وعصافيري. جوز نعمناه بدال القشطة، يعني فيكم تعملوا هيك كمان شغله بدل القشطه. رح نحطهم بزبديه وندوقهم. شوفوا شايفين؟ طبعا بده يكون لسه فيهم شقف جوز، هن لسه فيهم. وهلا رح ندوقهم ونورجيكم شلون بدنا نساويهم. اذا المكنه اللي عم تفرموا عليها منيحه هيك بيطلعوا معكم، ما بدهم شيء، بس حطينا لهم شويه سكر نحن وشويه قرفه. خليني دوقهم، وبيجوز زد لهم قطر، مو بيجوز اكيد بدي زد لهم قطر، بس لدوقهم بيحملوا نقطه قطر. بدنا نحط لهم نقطه قطر عليهم، بس هيك شي نقطة، يعني شي معلقة، وبنحركهم وبنخليهم على جنب. وما دقناهم لهدول، خلينا ندوقهم نشوف شو بدهم. شوية سكر، شي معلقة، وكمان بدهم قرفة، يعني صاروا معلقة صغيرة قرفة وشي معلقتين كبار سكر. بس خلينا نحط لنا كمان عليهم نقطة زيت، شي نص معلقة صغيرة تانية لحتى يمسك السكر مع الجوز. هيك تمام. تعالوا شوفوا كيف بده يكون القوام. شوفوا كيف، شايفين؟ هيك بده يكونوا ممتازين. رح بلش انا بقلي القطايف الستاتي تبع القشطه، بس رح اعلمكم طريقه كتير ظريفه. ليش؟ هي القشطه السحب قلت لكم، هي اذا بنحطها بالزيت بنسكرها وبنحطها بالزيت وبنقليها حرام بتروح هيك. هي قشطه اصولها تتاكل بارده، فمشان هيك انا اخترعت لكم طريقه. ناخذ القطايف هيك وبنسكرها كاننا عم نسكرها وهي معبايه، بس ما بنسكرها للاخير، هيك بنسكرها. شايفين؟ بنسكرها هيك وما بنروح فيها على الزيت. انا بلشت فيهم هدول قبل الجوز لانه بدي اياهم يبردوا. هي رح نعمل كمان، اذا بدكم تقلوها تعبوها قشطه وتقلوها وهي مسكره، اعملوا من هديك القشطه اللبخه اللي بيعملوا قريشه وبيخلطوها مع مهلبيه، هديك تتساوى معكم القشطه بقلبها وبتكون يعني. بس هي القشطه هي عمليا زبده نحطها بالنار تدوب يعني، ولا بتعبها ولا بشغلها. عشان هيك اعملوا مثل ما عم لكم، اسمعوا مني واعملوا هي الطريقه السحريه يلي انا اخترعت لكم اياها. هلا بجوز يكون في حدا غيري كمان مخترعه، مو تقولوا لي عم بسرق منه. انا هي مخترعه من 10 سنين، لسه ما كان في ولا شيء على اليوتيوب. وهي 4 هلا بقشطه، يعني ما بدي اعملهم كلهم كمان قدامكم يصير الفيديو طويل كتير. خلينا ناخذ الجوز، ناخذ له وحده كبيره شوي. شوفوا قربوا لتشوفوا. بنحط الجوز هيك بقلبها، شايفين؟ مع السكر، وبنبلش بنسكرها اول شيء من النص، بعدين بنروح فيها على الطرف، شايفين هيك؟ وبنرصها منيحه. ليش؟ مشان ما يهر الجوز اللي بقلبها. شايفين ما احلاها؟ انا هيك بحبه هذا القياس، ما بحبه هداك القياس الكبير. هيك منيح وبننحشد مع اخواتها بالزيت. شوفوا هلا بدي طلعهم، شايفين؟ هيك بصفيهم كثير منيح من الزيت وبروح فيهم دغري على القطر. هدول اللي بدي
نعبيهم قشطه مثل ما قلت لكم، ما بدنا نخليهم كمان كثير ينشفوا بالزيت على السريع، حطها شيله. وهدول تبعات الجوز نعمل لهم قلبه، هدول حطيناهم بعد تبعات القشطه، نعمل لهم قلبه. وهي رح نرجع نحط، وكمان دغري وين الملقط الثاني؟ هاي الملقط الثاني للقطر، لحتى ما نرجع نحط الملقط تبع القطر ونفوته على الزيت، نقلبهم هيك. وهلا بدنا نقيم هدول كمان نحطهم بالقطر وهن سخنين. بده يكون القطر سخن، القطر بارد وهن حامين. ليش؟ لحتى دغري يضلوا عم يقرمشوا، لانه اذا كان القطر حامي بيطريهم، نحن بدنا اياهم عم يقرمشوا. وهلا بدنا نطلعهم من القطر ونحطهم ليصفوا. عارفين؟ شوفوا شلون هلا هون بحشيها بقى القشطه. هلا بنورجيكم كيف، بس خليهم يبردوا لحتى القشطه تضل عنا بارده. بنصفيهم منيح هيك ها، عارفين؟ وبنحطهم. وهدول كمان تبع الجوز كمان بدنا نصفيهم هيك وبنحطهم ليزل منهم القطر كله يلي ضل. وهلا هدول بعد ما طلعوا من القلي تعوا شوفوا، هلا رح احشيهم بالقشطه الفريش. شايفين؟ هلا هيك بعبيهم. ليش؟ لحتى تضل القشطه عندي على حالها. عارفين ما احلاهم؟ هيك شوفوا ما احلاهم. وبنحطهم بالصحن، حطهم نفس الاتجاه. هاي وحده ثانيه قدامكم بنعبيهم هيك، زبطوها يعني زبطوا اموركم بالقشطه. عارفين؟ وهي وحده ثانيه. تعالوا شوفوا، هاي الستاتي صاروا جاهزين، هاي بجوز وهي بقشطه. وهلا رح نساوي العصافيري. ناخذ هيك وبنسكرها، بنحط لها قشطه بقلبها هيك. واذا عندكم قيمع من هذا القيمع، اذا عندكم كمان حطوا لها هيك على وشها شره. عارفين؟ هيك ها، شوفوا ما احلاها. وبنحط لها فستق حلبي على الوش هيك، وبنحطها بالصحن للتقديم. نوقفها هيك. وهي وحده ثانيه بلا قيمع، بنسكرها، بنحط قشطه، بنعبيها. عبوها منيحه، دعموا لي حالكم. ناخذها وبنغطى بالفستق. شايفين ما احلاها؟ بدكم تحطوا لها سكر قبل ما تحطوا لها فستق حلبي، انتوا احرار، بس انا اخر شيء بدي احط لهم شره عسل. انا هيك بحبها قشط، مشان يصير نهارنا قشطه وعسل. هاي وحده كمان ها، هاي اخر وحده رح نعملها قدامكم. بعدين رح نعمل لكم الجوز، بنغطى بالفستق وبنصفها. رح نعمل لكم الجوز انا عاملهم اكبر شوي. ليش؟ لانه الجوز اخشن. نسكرها نفس الشيء، الجوزات اللي طحنتهم ورجيتكم اياهم. هاي الجوز هيك، ناخذ شويه جوز وبنعبيها. عارفين ما احلاها؟ هاي ما بدها فستق حلبي وبنحطها. وهي رح نعمل وحده ثانيه كمان، سكرها، بنحط لها جوز مطحون ناعم، طبعا فيه شقف خشنه كمان. هيك شوفوا لي هالمنظر. وهي بنصفها هيك جنبها. رح خلصهم كلهم وارجع لكم. شوفوا لي هالمنظر، يا سلام يا سلام، شي ناي والله. شوفوا لي هاي ستاتي، شي بجوز وشي بقشطة. وهي مثل ما بيقولوا لي أول مرة على اليوتيوب وشاهد قبل الحذف، هاي عصافيري، شي بجوز وشي بقشطة. شلون؟ برلون. شرفوا أبي، شرفوا على الدواء. هيا بدنا نبلش. هلا أنا من جهتي بعشق العصافيري بقشطة، رح خليها آخر شي للتحلاية. رح نبلش بالموالح هلا. أول شي ناخذ وحدة بجوز من هدول هيك ها، شوفوا اسمعوا القرشة. شي ناي، فعلا شي ناي. اتاكد لكم منها ولا اتاكد من القشطه؟ رح اتاكد من القشطه المقليه. ما عاد في داعي ارجع سماكم القرشه تبع القشطه. بس شوفوا، قربوا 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 قربوا. شوفوا القشاطي اللي جواتها. الرحله دغري، استعنا على الشقه بالله. هيون ولا لكم هي بحليب، هي لطيه. هي رح اتاكد منها. انا ليش ما بعملهم كبار؟ هيك لانه بحبها بالقيمتين. وهي لولا العيب والحياة قدام الكاميرا كنت اكلتها بالقمه واحده. يعني انا الستاتي كنت اكلتها بالقمه واحده لولا العيب والحياة. بس عم باكلها بالقمتين احتراما لمشاعركم واحتراما للكاميرا والعالم اللي واقفه للكاميرا. هلا رح نجرب لكم تبع الجوز. تعوا قربوا لعندي. شوفوا عصافيري ولا مو عصافيري يا متعلمين يا بتوع المدارس؟ هي نص لقمه عيارة. رهيبة. بس طبعا هذا الشيء كله ما بيعلى على ملك القطايف. هي في إلها شروط وإجراءات خاصة بالتناول. شوفوا، أول شيء منشر عليها هالقيمع، وإذا ما شرشر القيمع للكواع ما بيمشي الحال. هي أول باشتان. تاني باشتان منشر عليها العسل. شوفوا منشر هيك العسلات. يا سلام يا سلام. وهلا بنروح له. هي
بدها تأكد مرة واثنين وعشرة. بس ضليت عم بتأكد هيك ورا الكاميرا، آخر شي بجوز الفيديو الجاي تشوفوا عيني زرقاء، إيدي مكسورة، عم بعرج. فخليني روح أتأكد مع الجماعة وبشوفكم بالفيديو الجاي. لا تنسوا تظبطوا لنا كل أمور الفيديو، وكل عام وانتم بخير.